أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من له الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الصواب يا من عنده أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشقت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.